Hello، السلام عليكم ورحمة الله، معكم سامر وحود بن سوريا. قبل ما نبدأ بهذا المقطع خلينا نصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. اذكروا الله يا جماعة الخير. في كتير ناس حكت لي ابن سوريا ما لحقنا البث اللي صار، ما شفنا التحالف يلي صار بالبث. ابن سوريا رجع انشر لنا ال game، خلينا نشوف التحالف. ابن سوريا اخي قال لي، ابن عمي حكى لي، ف صار في كتير تساؤل عن هالموضوع. فتكرم عينكم، هذا الفيديو رح انشر فيه التحالف يلي صار بالبث. بصراحة كان تحالف كتير كتير حلو وكتير حماسي، بالاخص معكم انتم يا اجمل ناس اللي هن المتابعين. الله يخليكم يا رب، الله يسعدكم. شكرا لكم، شكرا لتواجدكم، شكرا لكل شيء بتقدموه للقناة، الله يسعدكم. فهيك بنكون وصلنا لنهاية المقدمة. بتمنى منك انك تدعم الفيديو بال like، كرم اخلاق من حضرتك، وبتمنى منك انك تكتب لنا تعليق. واذا كنت اول مرة عم تشاهدني شو ناطر، اشترك وفعل زر الجرس حتى توصلك الفيديوهات القادمة. كان معكم سامر وحود ابن سوريا، مشاهدة ممتعة. اكو عرب بالطيارة، اكو عرب بالطيارة، اكو عرب بالطيارة، ابن سوريا بالطيارة. هلا والله، هلا والله بالشباب، هلا هلا هلا. يمكن هلا كمان ما صار موضوع الصوت، ها؟ لا ما صار. عم يتكرر عندي مرتين. هلا ابن سوريا، هلا. السلام عليكم. ابن سوريا. لك هلا والله، هلا هلا هلا. ولك هلا بأعضاء الكبد، هلا. هلا والله، هلا هلا. الله يسعدكم. السلام عليكم، السلام عليكم. ابن سوريا اسد. ام عاط لك اشرد. ابن سوريا، هلا هلا. سوريا لك يا معاذ، ابن سوريا لك يا معاذ. جيبوا جيبوا مشاهدة ان شاء الله. جيبوا. جيبوا. يلا حاويات حاويات، يلا يلا حاويات. كل الطيارة حاويات، كل الطيارة حاويات، كل الطيارة حاويات، يلا. حاويات. Okay okay. حاويات يلا. الرجاء ربط الأحزمة. لك حاويات يلا. بل مليون مشاهد. شكرا شكرا. الله اكبر. وليه ولك شو، ولك وليه، ولك شو كنسلنا هاد؟ نروح، كنسلنا نروح، خلينا ناخذ سيارة ونفل. حول حول على كسب. انا نزلت بالغلط. لك ما عليه ما عليه، انزل انزل انزل، لو بالطريق انزل، روح روح. وقف وقف، تعالوا تعالوا، لا حدا يقتلنا، تعالوا تعالوا. يا اخي ما يصير هيك، والله ما يصير. وقف، ارقصوا ارقصوا يا ارقصوا. اخي الاسلحة. عين، لا حدا لا حدا يقتلنا، لا حدا يقتلنا. اجوا اجوا اجوا. بس بدهم اياك، بس بدهم يقتلوه. عادي. لا حدا يقتلنا. رح يقتلوه. اجا اجا، تسطح تسطح. It's beer 30. Get me my food. يا هلا والله، يا هلا، ولك ام عاط. I'm tired of hearing you. It's beer 30. Get me my koozie. شباب. Hello. Can you give me some shade? واحدة واحدة امعة طلع لكم من عندكم لابن سوريا، اعطوها واحدة امعة. It's beer 30. ولك ام عاط. Get me my koozie. Break time. ايه شو نعمل هلا؟ لك اسكت، الله يوفقك، انا نزلت ما معي سلاح، عم اخذتهم بهي العطة، ما علي عند ما عندي حل ثاني. Hello. Can you give me some shade? واحد اللي يقتل فينا. شفت كيف قتله بالمسدس؟ بده يدعسنا. والله كفو والله، والله كفو والله. احمينا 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 ابو الروسية. هذا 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 مين هذا؟ هذا لا تبوكسوا يا شباب. هذا هذا قتلنا ابو الروسية. تعالوا تعالوا احمونا احمونا يلي معكم اسلحة. لا لا. لا، عم باكل ضرب. لا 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 يا شباب. والله ليك عم يحموني، اقسم بالله عم يحموني عين. صلوا على النبي يا شباب. الله. لا لا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. هذا نازل متأخر وتخيل ينزل عنا، يعني رح ينتف نتف. دير بالك ابو حسن. ما لقيت سلاح انا بقول. في عندنا ناس. ما معك شيء دم؟ دي دي دي. اخذت ال M4، بدك اياها؟ في واحد عندي. Enemies ahead. كله تمام؟ انتو في حدا عندكم knock ولا كيف؟ خالصين هدول. خليكم خليكم، لا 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 لا، خليكم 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 خليكم. هلا انزل. البرج، على البرج هو يا. مين معه، مين معه scope؟ okay اخذت. نزل واحد مرة. يلا على السيارة، يلا. اطلعوا اطلعوا. Game الفقراء هذا يا ابو سمرة، ما معنا شيء. ليكو ليكو. وينه؟ على 25، 25. ايه ايه ايه. ايوه سوا. مين رمى دقيقة؟ في ناس، في ناس عنده. يا ويلي لهالكمشة اللي احنا كمشن اياها. خالصين ما؟ ما معهم شي الشباب لك. خلاص. هاي الكاتم اللي معهم شو؟ عادي يلا. روح روح على السيارة تبعيتهم، يلا على السيارة تبعيتهم. بس هن عم يرموا، رموا على حدا هن، ها؟ تعالوا. في ناس، في ناس، في ناس. يلا على السيارة، يلا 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 على السيارة، على السيارة، على السيارة. شفته شفته، تعالوا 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 على السيارة، يلا على السيارة، على السيارة. ليكو ليكو ورا الصف. بعرف، شفته شفته شفته. دير بالك ما نروح هيك عليه. على السيارة، على السيارة شباب، على السيارة. راح السيارتين. اوه في عونة. دقيقة دقيقة، هدوا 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 هدوا، لا حدا يطلع، لا حدا يطلع. هدوا شوي. في حدا كان معه VSS، مين هو؟ عندنا اثنين منه. عندنا اثنين. يلا خالصين على السيارة اللي كان، خلينا نروح ندور على غيرهم. يا عم منين هذا يا زلمة؟ في scope 6 بالارض. تعزته. تعالوا تعالوا يلا على السيارة يا شباب، اجى ال zone. وين مكمبر هذا؟ تعال نشوف هالبيوت شي. بدك سلم نفسك. ليك عين عين، شفته شفته، تعالوا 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 على السيارة. ليك محل ما رح اشر لكم هو هنيك. تمام؟ Enemies ahead! تمام، رح نرمي عليه سموك، جهزوا سموك. انتوا ثلاثتكم دقيقة، اعطيني السيارة يا، اعطيني السيارة بس. يلا جهزوا سموك. ابو حسن معكم يلا. سموك؟ جاهز. ايه ايه جاهز جاهز. إيه. يلا افتحوا السموك ورموه، ورموه هون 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 بالحشيش قدامنا. دقيقة دقيقة رح يبين هو هلا. ليك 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 على اليسار، رموه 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 رموه. ما راح يفجر السيارة يا زلمة، قتل حاله بالسيارة. الله يعطيك العافية، كلاتكم knock. GG. اخواتي حبايبي، هيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع. ان شاء الله المقطع يكون نال اعجابك، ان شاء الله التحالف كان جميل ورائع. انا بالنسبة لي والله كتير كتير حلو، وبالاخص انه انتم موجودين فيه. فهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع. بتمنى من حضرتك انك تشترك وتفعل زر الجرس، واذا ما حطيت فيديو لل like بتمنى منك انك تدعم الفيديو بال like. فهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع. السلام عليكم ورحمة الله.